كده بص. نور كده بص بتي ما نور لا بقى كده بص بعد بص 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 بعد بص كده هنا بص جاي جاي بص كامل هو ده بعد بص كده كامل بعد بص ده كتير سايد ده هو هيا ها هو كده وقت جاني وقت جاني وقت ها ها I'm going to go to the hospital.